Salut chers élèves. Donc اليوم غادي نكملوا لي فيغور دو ستيل ديال اونتيغون. اخر فيديو حطيت لكم فيغور دو ستيل ديال لا سين 6 يعني لا سين 6 كانت ما بين ايمون وانتيغون يعني اهم رونكونتر بيناتهم يعني اهم فاس فاس. دونك دابا غادي نشوفوا لا سين 7 و 8 نشوفوا لا سين 7 و 8. دونك 7 ما بين دوزيام ديالوغ ما بين انتيغون و اسمان و 8 ما بين كريون و لو غارد. On commence. Antigone, ma petite sœur, nous sommes tous là autour de toi. Aimons, Nounou, et moi, et Douce, ta chienne. Donc, هنايا deuxième dialogue كيف ما قلنا deuxième dialogue ما بين أنتيغون وأختها إسمان يعني sa sœur إسمان. دونك كتحاول تقنعها وكتعطيها دي زارغيمون كتبين لها يعني شحال من واحد كيبغيها وأنها دونك il doit renoncer ça تنازل renoncer على البروجي ديالها اللي هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس ديال الجثه ديال بولينيس. دونك وهنا شنو بقات كدير؟ بقات كتقول لها حنايا ما بيتيت سور نو سوم توس لا اوتور دو طوا. قالت لها يعني حنا كلنا هنايا معاك وبدات كتعد ليها شكون يعني هاد الناس كاملين اللي معاها شكون. قالت لها ايمون ونونو يعني نوريس لابون وموا وقالت له انا ودوس لاشيان. دونك بقات كتعد ليها كاع الناس اللي في جنبها يعني دارت هنا انوميراسيون حيت عندنا ماشي بالترتيب يعني نقدروا نسبقوا لاشيان عاد نقولوا اسمان عاد نقولوا ايمون. دونك يعني لينوميراسيون هي ملي كتبقى تتعد في شي حاجات. دونك لا سكسيسيون انوميراسيون يعني لا سكسيسيون دي تيرم ولكن ماشي يعني بالترتيب اما طالعين اما هابطين. دونك داكشي اكوميلي يعني تراكم يعني عشوائي كتسمى انوميراسيون باش ما تبقاوش تخلطوا ما بين انوميراسيون ولا غراداسيون. On a tiré pour savoir celui qui viendrait et le sort est tombé sur moi. دونك هنايا عندنا لو غارد باش جا عند كريون وبغى يقول له ان لقينا يعني داك لابيل لقيناه حدا الكادافر. ولكن قال له هنا شنو قال له اون اتيغي او سور بور سافوار سولوي يعني درنا القرعه باش نعرفوا شكون اللي غادي يجي عندك. اي لو سور وهاد القرعه اي طومبي سور مو طاحت عليا انا يعني زعما جات فيا انا. دونك هنايا عندنا لا ريبيتيسيون ديال لو مو سور دو فوا. دونك سور اي لو سور اي طومبي. دونك هنايا عندنا دو فوا. Je le vois d'ici le renfant avec sa gueule de tueur. Donc هنايا هنا sa gueule de tueur déjà فايتين قايلين par exemple tête de bœuf يعني مثلا بوف هو الثور نقولوا راس الثور هنايا كوم يعني نعتو بحال راس الثور درنا تيت دو بوف. دونك هنا عندنا سا غول دو تيور ديال القاتل. دونك هنا عندنا شبهنا ولكن بدون اداه تشبيه. سا غول دو tueur كنا نقولوا كوم ان tueur ولكن حنا قلنا نيشان tueur يعني عندنا ميتافور شبهنا يعني sans outil de comparaison sans outil de comparaison bien sûr. Un vrai petit garçon pâle qui crachera devant mes fusils. دونك هنايا عندنا في هاد لافراز هادي دو فيغور دو ستيل عندنا جوج ديال لي فيغور دو ستيل. دونك نبداو بالاولى عندنا ان فري بتي غارسون. دونك هنا بعدا هاد لافراز هادي قالها كريون تعصب ملي قال له لو غارد راه لقينا واحد لابيل. دونك بدا كيعاير وقال ان فري يعني هو مازال ما عارف شكون اللي بدا باغي يجي يحفر الكادافر الجثه وبقى كيعاير وقال ان فري بتي غارسون. وحنا عندنا تشوفوا جوج ديال لو مو حدا حدا فري و بتي. بوتي راه ديجا صغير وفغي يعني بغى فغي هي راه شي حاجه كبيره ماشي هي شي حاجه صحيحه. فغي يعني صحيح هنا بغى يقصد بها يعني اذا ماشي حاجه كبيره فغي يعني شي حاجه كبيره واعر. المهم بغى يقصد بحال هكا ان شي حاجه كبيره وداك الحاجه الكبيره غادا تكون هي الضد ديال بوتي ان فغي بتي غارسون. دونك عندنا اوكزيمور غادي في الاولى. نشوفوا الفيغور دو ستيل الثانيه. دونك هاد الفيغور دو ستيل الثانيه خص ما لا تحطات في الامتحان بحال هاد لافراز غير خصكم تعقلوا عليها حيت بعض المره كتكون شي فيغور دو ستيل خصك تفهمها وتجبدها من لو سونس ديال لافراز يعني كتكون امبليسيت في لافراز وخصك تفهم لو سونس. دونك هنايا نحاول نبسطها لكم ان قال ان فري بتي غارسون بال كي كراشغا. كراشي يعني كراشغا يعني تفل على قدام لي فيزي ديالي دوفون مي فيزي. دونك انا ماشي مشى هدا لي فيزي يعني البندقيه ومشى دفل عليها ولكن هنا الجمله عندها معنى اخر.
يعني هنايا مثلًا هاداك لي فيزو هما لو سامبول هاداك يعني البندقية هي يعني الرمز ديال القوة، الرمز هي الأسلحة، يعني هو يعني القوة ديالو، مثلًا هاد الكخيون هذا بالقوة ديالو كاملة هو هاد لو غارسون هذا مشى دفل عليه، يعني قدّام القوة ديالو البوفوار ولا المهم أي حاجة يعني مثلًا السلطة، يعني هاد لي فيزو هادو كيعبروا كيمثلوا لينا كيعطيونا واحد لو سامبول ديال دونك هاد فيغور دو ستيل عندنا ميتونيمي يعني التعويض عوضها بمعنى آخر. durant c'est assez une demi-heure هنا كان كيهضر لو غارد قال له على durant يعني سميت لو غارد أنه جالس une demi-heure parce qu'il avait mal aux pieds حيت رجلو كضرو mais moi chef ولكن أنا je suis resté tout le temps debout قال له ولكن أنا بقيت الوقت كامل واقف دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا durant c'est assez le verbe s'asseoir يعني جلس جلس وعندنا في الاخر الجمله تو لو طون دوبو بقيت الوقت كامل واقف يعني هنايا عندنا جوج كلمات مضادين اسي يعني الفيرب ساسوار اي دوبو يعني هنا جالس وانا واقف دونك جوج كلمات مضادين يعني في نفس الجمله ولكن باعدين يعني اونتيتيز c'est le bruit court dans la ville qu'on a recouvert le cadavre de Polynice قال له هنا هاد الجملة قالها كريون قالها الكارد لو كارد قال له سي لو بروي يعني صداع ماشي هنا كنقصدو يعني صداع زعما هاد يعني هاد ان الكادافغ تحرك وشي واحد لقاه دونك هادشي كامل الى ساقوا الاخبار في لافيل فو موري تو لي 3 يعني هددهم كريون قال لهم غادي تموتوا بثلاثه دونك هنا عندنا الا تحطات هاد لافراز هادي لو بروي كور يعني الصداع راه ما كيجريش يعني هنا بحال اللي ساقوا المدينه ديال تيب الاخبار لو بروي كور يعني الا ساقوا الخبر ولكن هنا لو بروي كور هاد لو فيرب كورير يعني شكون اللي كيدير هاد لاكسيون لوم يعني هنايا عطيناه لو بروي عطيناه واحد الصفه كيدير الانسان اللي هي كورير اذا عندنا بيرسونيفيكاسيون